تعي حبيبتي. انبسطت انك اخترتي القرار الصح، برافو عليكي يا بنتي. بعد شوي كنت رح احط ملفك كمان مع باقي الملفات هدول، يعني ملفات ضبط السلوك. هيك لكان؟ معناتها أنا نفدت. مزبوط، بس كأنه لساته الحجاب على راسك. حبيت انت تشيلي، ساعديني انت لو سمحتي، مو حاسة اني رح اقدر اعملها لحالي بنوب. فهمت، عدي. شو هاد؟ طلع في واحد تاني على راسي. شيلي هذا كمان. بنتي شو هاد؟ انت عم تلعبي معي؟ لا بنوب. لك شو هاد؟ واحد تاني؟ في غيره كمان؟ بكفي. شو انت عم تتمسخري علي؟ مو انا، انتوا اللي عم تتمسخروا على معتقداتنا. افهموها بقى وشوفوا. ولك حتى اذا بتشلحيني لحمي رح يطلع كمان في تحته حجاب. عن جد انا لازم اتشكرك، فضلك رجعت عرفت قديشني مبسوطة ومقتنعة بالحجاب يلي لابسته. انت كمان جربيه، بركي بترجعي بتلاقي السعادة يلي فقدتيها قبل سنين يا دكتورة. Hayatım kördüğüm açmaz olsa bile, gönlümün kuşları uçmaz olsa, acılar sözleşip beni bulsa.